السلام عليكم اخواتي وحبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. السؤال اللي بيتكرر عليا اليومين دولت وهو ازاي نبدا شغل سلطات ونبدا بكام نوع وايه هو. تمام. واللي طلع له الفيديو ده بالصدفه وما كانش يعرفني، انا محمد عبده شيف جبن، وبحب افيد كل حد انا اعرفه او ما اعرفوش. نتكلم في كل حاجه تخص الجبن والسوبر ماركت والتوظيف ان شاء الله. الموضوع بكل بساطة، عشان تبدأ شغل سلطات لو حضرتك لسه أول مرة تبدأ في شغل السلطات عندك في الماركت أو في المحل، حضرتك تشتغل بأربع أنواع بس: اللانشونات واتنين جبن. يفضل إن أنت ما تزودش عن كده في البداية. ولو الماركت عند حضرتك كبير أو العميل بتاعك كويس أو كلاس A أو الكلام ده، فلو عايز تزود شوية هيبقى ست أنواع فقط ككلام مبدئي. بنعمل الأربعة أو الستة، بنشتغل عليهم، بنشتغل على التيست بتاعهم كويس جدا جدا. بنبتدي نسوق للمنتج كويس جدا جدا، أولا عشان ما أخسرش المنتج في البداية، ثانيا عشان ما أحيرش العميل معايا إن هو يخش يلاقي أكتر من صنف قدامه. فهو طبيعي إحنا شغالين فطار أو عشاء، يعني بالنسبة الأكبر يعني. وطبيعي أنا كعميل مش هخش آخد من عندك كل الأوردر بتاع سلطات. تمام. فبنقول لحضرتك ابدأ أربعة أو ستة بالكتير جدا. شكلهم، لو هتدخل فيهم حلو يعني هيبقى اتنين حلو واتنين لانشونات واتنين جبن. اشتغل عليهم كويس جدا جدا، سوقهم كويس جدا جدا، وقيم في خلال اسبوع 10 ايام اللي مكمل معاك واللي مش مكمل. اللي مكمل معاك اوكي، واللي مش مكمل هتعمل عليه علامة اكس وتبتدي تدخل مكانه صنف واحد زيادة. طيب الاصناف كلها شغاله، هنبتدي برضو نقيم كل اسبوع 10 ايام وندخل بعديهم صنف زياده. يعني انا لو كنت شغال بسته هنبتدي نخليهم سبعه. وهنا الصنف الزياده ده مش انا ولا حضرتك اللي بنحدده، العميل هو اللي بيحدده. ازاي؟ بكل اختصار وببساطه، بنشوف ايه اكتر حاجه العميل بيسأل عليها. يعني الشغل او السلطات اللي داخل فيها لانشونات، تمام. السلطات اللي داخل فيها جبن، تمام. السلطات او الميكسات الحلو، تمام. فهنا العميل بنشوف ايه اكتر طلب بيطلبه، واحنا بنشتغل بناء على الجزء ده. نشتغل صنف واحد زيادة كل أسبوع 10 أيام وبنقيم. بنفضل بقى شغالين كده، بنقيم كل أسبوع 10 أيام وبنشوف إيه ما بين كل تقييم وتقييم، بنشوف إيه اللي مكمل معانا واللي مش مكمل. الدنيا تمام، بنتزود كمان صنف، ونفضل شغالين على نفس المنهج ده لحد ما نملى إن شاء الله التلاجة كلها سلطات، ويبقى العميل عند حضرتك ماشي معاك بصورة كويسة. ولكن أرجع وأقول ركز في حتة الجودة. ركز في حتة الجودة ثم السعر ثم خدمة العميل والتسويق، وحط تحتها ألف خط عشان تقدر تسوق منتجك كويس، عشان تقدر توصل لكل العملاء، عشان خاطر تقدر تكسب كويس من منتج كمان. اوعى تشتغل عشوائي من عندي او من عند غيري. حضرتك من حقك تخش تسأل مرة واتنين وتلاتة وعشرة، تدور هنا وهناك. الانترنت ما بقاش مخلي حاجة. انا بقصد ما تاخدش المعلومة من حد مش ثقة، وحتى لو خدتها من عند حد ثقة ارجع اعمل عليها سيرش تاني وادرسها و تمام. وفي العموم مش عارف هيبدأ بأنواع ايه وايه هي اصلا الريسك بتاع الانواع. لو حابين ان احنا نساعد حضراتكم لوجه الله، انا ما باخدش اي حاجة. اتفضل ابعت لي او سيب لي تعليق او تواصل معانا ونشوف حضرتك او الاول بندرس العميل بتاعك كويس وبعرف مستواه ايه، وبناء على كده بقدر ابعت لحضرتك الريسيبي بتاع الصنف او الاتنين او الستة او العشرة زي ما حضرتك انت كنت عايز. وارجع واقول ده لوجه الله، انا ما باخدش عليه حاجه، واللي متابعني من زمان عارف ان انا ما باخدش فلوس غير على شغل عملي. يعني لو انا ما اشتغلتش بايديا انا ما باخدش فلوس. اي خدمه تانية غير كده انا ما باخدش عليها اجر. اعلان ما باخدش عليه اجر. ريسبي او غيره، معلومه، معدات او غيره، انا ما باخدش اي فلوس. حتى الصفحه انا حتى الصفحه والله ما بيجيش منها جنيه يعني. فانا بقصد انها معموله لوجه الله. اي حاجه محتاجه تواصل معانا، وانا في الاول وفي الاخر انا اخوكم. وانا فعلا من غيركم ولا اي حاجه. وارجع اقول لو حضرتك اول مره تشوفني ما تنساش تعمل لي متابعه وما تنساش اللايك والشير، ده هيساعدني انا كدعم لمحمد عبده، ثم ربنا يجعلك سبب في ان اكبر عدد يستفاد ان شاء الله. سلام.